لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم وبركاته متابعي قناة ناصر تيفي، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كنت سبقت أن درت لكم فيديو كان خاص إلا بالمقنين هنا في سوق شراقة، والآن هذا الفيديو راح يكون خاص بالكناري. نمشيو نجيب لكم دائما الحاجة المليحة كما دائما راهم يطالبوا فيها خوتي على ال ordinaire. ان شاء الله الا كفاني الوقت راح ندير لكم فيديو خاص الا بال ordinaire فقط. هنا يعني حاب نبازي لكم على la race surtout. بالمناسبة اليوم رانا 6 جانفي 2023. دائما شعارنا هو سوق طيور في داركم. ما تنساوش الدعم لخوكم ناصر، بارطاجيو les vidéos تاعنا في les réseaux sociaux هكذايا باش الناس تتعرف على قناة ناصر تيفي، وجديد راهو كاين بقوة باذن الله تعالى. دوك نبداو نشوفوا السلعة مع خونا لهنايا واش عنده. جاب لنا هنايا في الكلوستر وجاب لنا في les porteurs albinos. هادو سيدي porteurs albinos. Sinon gloster شحال دار خونا؟ يبدا من 500,000، من 500,000 حتى ل 2 ملايين. هاكو تسمعوا دائما نقول لكم بلي الكلوستر يعني فيه بزاف les modèles. هاكو تشوفوا يعني السعر تاعو يبدا من 500 حتى كاين ل 2 ملايين. خونا par exemple راهو تاع 2 ملايين هنايا par exemple الابيض، هذاك الابيض هكذايا. واش من différence خونا؟ يعني شغل la couleur، la couleur posture، زوج posture ناصر دا صحيح. عندنا ورجعوا زوج هاكو تسمعوا يعني 2 ملايين. هذا ال blanc يلحق حتى 2 ملايين. هذه هي bon. و 1300 ال porteur ياك، ال porteur راه يدير 1,300,000. هذا في ال porteur albino. كذلك مع خونا لهنايا كاين هنايا عندنا في ال satiné، عندنا في ال jaspe. دائما الاخوة لا يطالبوني على التربية خوتي ربوا يعني jaspe، كذلك jaspe شباب الله يبارك. وعندنا في الايزابيل. خونا شحال دار satiné؟ 650 الله يبارك. وال jaspe كيف كيف. دائما نقول لكم يعني السعر تاع ال jaspe ولا ال satiné presque يعني même prix الله يبارك. كذلك منا هذوما دائما في ال satiné، عندنا في الابيض هنايا وعندنا في ال jaspe كذلك. خاوتي بالنسبة لهم يطالبونا كذلك ويسكسونا على ال couplage. ال couplage راه بدا في الكناري حتى في المقنين الناس بدات يعني تكوبلي. اذا خاوتنا profitez l'occasion، كاين des mâles كاين des femelles واجدين في السوق، اشروا ان شاء الله واتكلوا على ربي. اذا بالمناسبة نخلي لكم الرقم تاع خونا واش السلعة اللي عنده. Sinon كاين سلعه اخرى في الدار؟ كاين. واش كاين par exemple؟ Toujours في الكلوستر في les porteurs الله يبارك. يعني هدايا هاويس يعني ال vert ما شاء الله. قول لي الرقم تاعك هنا. 066 066 42 42 53 51. المكان راه متواجد في براقي هكذا. خونا بارك الله فيك يعطيك الصحة، c'est gentil خويا. زيدوا نكملوا معاكم هكذايا. هاكو تشوفوا الاجواء تاع السوق هنايا، وراهو البرد شوية c'est pour ça راهم مغطينهم. دوك نشوفوا مع خونا اللي هنايا واش عنده السلعة. Bon سمحوا لنا خوتي على جال هذا كيما يقول النيلون هذا لاو دايرو parce que الطيور ماهيش تبان مليحة، راهو البرد شوية، ولكن كاين طيور شابه. نوري لكم à peu près فقط واش عنده لهنايا. عنده في ال satiné كذلك، عنده في ال jaspe، عنده في ال agate noir، وعنده في ال agate mosaïque. سلعه الله يبارك، والسعر كامل راه داير لهم 4000 دينار. خلي ال numéro، خليه ماشي مشكل، خلوا ال numéro ماشي مشكل. بارك الله فيك. السعر يعني راه مليح، ما على باليش يعني c'est dommage يعني ماهيش يبان مليح، ولكن à peu près فقط. نخلي لكم رقم الهاتف تحبوا تواصلوا مع خونا، اي عنده سلعه ما شاء الله surtout في ال agate حاجة شابه بزاف. الى يبانوا لكم هكذايا حاجة شابه. خويا قول لي الرقم تاعك خويا العزيز. 06 66 0666 66 واحد اخرى 66 واحد اخرى 89 23. المكان وين لقاو؟ اسمحوا لي مع الاخر 33. المكان وين لقاك خونا؟ البيار. اذا راهم متواجد في البيار. نحيوا خوتنا وحبابنا من البيار. خونا بارك الله فيك c'est gentil يعطيك الصحة. حبيبنا دلنا كاع سلعه شابه الله يبارك يا خويا في ال satiné. دائما خوتي نقول لكم ربي وال satiné parce que حاجة شابه بزاف الله يبارك. شوف لا لا اليوم درنا لكم البويره. شوف الله يبارك satiné هادو ما باقي 2022. هادو c'est des mâles femelles؟ C'est des mâles الله يبارك حاجة شابه كامل الله يبارك. واش عجبك نتايا؟ راه اللي عجبك؟ انا خير واحد. هدايا شباب ما شاء الله. الله يبارك. sinon السعر شحال راهم يديروا خونا؟ 500,000، 5000 دينار شابين. كذلك خونا جاب لنا ال satiné بكثرة، الله يبارك. راك خاوتي اللي يقول لك خونا ناصر واش نربيو، يعني الحاجة اللي تمشي في السوق، يعني ال satiné اللي محبوب ويقدر يمشي لكم في السوق، لهدايا تقدروا ما شاء الله. كامل 500 هكذايا، الله يبارك. لي femelle كاين ما كاش؟ كاين عام مخلطين سيدي mâle femelle لا لا اهل local، الله يبارك كما قال لكم خارجين عندك. لا لا خونا ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا الانتاج هذه هي، خدموا الله يبارك. وعندنا هذوما كذلك هنايا في ال satiné mosaïque rouge، هذوما باقي 2021 هكذا 22، الله يبارك 2022، الله يبارك. دوك نشوفوا خونا هكذا على المباشر، اذا حب يخلينا الرقم ديالو هكذا تقدروا تواصلوا معاه. خونا معليش numéro صاحب، بارك الله فيك. شدوا لي في يدك تقابرك، معليش شدوا لي في يدك، الله يبارك. دائما باش نوري لكم يعني تكون صوره شابه بزاف دائما في ال satiné. انا يا اخوكم ناصر حلح بالكم باللي يربي ال satiné ويحب ال satiné. دوروا لي هكذا برك خونا عزيز، ما شاء الله بارك الله فيك شباب. خويا انا عم خويا قولي 06 58 40 86 53. المكان وين نلقاوك خونا؟ اذا انا متواجد فيه بالراقي تقدروا تواصلوا مع sinon سلعه كاينه في الدار ثاني، مازال سلعه كاينه سلعه، الله يبارك. تواصلوا مع خونا خوتي ربي و satiné لانه مشروع ما شاء الله. خويا بارك الله فيك يعطيك الصحة، c'est gentil. ما من المصغر شريتي ولا تبيع به؟ الله يبارك. خونا كذلك جاب لنا satiné باقي 2022. بالمناسبة نعاود نذكركم انه la bague 2023 هي جاية ب la couleur bleue، يعني رايحة كيما ال parterre تاعنا هنايا. ساوموك فيه ما ساوموكش؟ شحال راك تبيع فيه نتايا؟ 5.5، 5500 دينار. يعني حتى سعر ال satiné نقدروا نقولوا بلي طاح شوية في سمتو، كان يدير 700 750 حتى ل 800، ولكن ça va راه في 550 400 450 c'est un prix اللي مليح ويمشي في السوق. خونا بارك الله فيك يعطيك الصحة. راك تبيع فيهم هذوك جارو؟ راك تبيع فيهم؟ شوفوا معليش بارك الله فيك. مع خونا لهنايا كذلك جاب لنا ال jaspe. ال jaspe كذلك قلت لكم يعني ال jaspe محبوب بزاف. انا لو كان يعني مازال نكمل في الكناري يعني نخدم ال jaspe parce que شباب بزاف. قلت لكم دائما les couleurs تاوعو يتخالفوا بزاف. هادو كوبلا ولا سيدي mâle؟ كوبلا الله يبارك. يعني زايدين عندك الله يبارك. يعني دوك هادو الكوبلا راهم presque la couleur كيف كيف، ولكن الفروخه راح يخرجوا différents. هذا هو l'avantage تاع ال jaspe الله يبارك. double dédilution هادو، double dédilution هذاك sans dédilution هكذايا الله يبارك. باقي 2022. sinon شحال داروا السعر تاعهم خونا؟ سوما مازال ما سابوكش. شحال راهم لاحقين à peu près؟ شحال السعر هكذاك à peu près شحال داير لهم؟ 900,000 c'est un prix مليح، 4500 دينار للواحد. mon frère نقول لك بارك الله فيك ويعطيك الصحة، c'est gentil صحة. إذا بسم الله ما شاء الله كاين طيور في الكناري يعني اللي نلقاوهم rares كما يقولوا، نلقاوهم ناقصين بزاف في السوق كما هدايا c'est lézard. lézard يعني اللي بالعربية نعيطوا له السحليه. شوفوا الله يبارك شباب، هذه femelle يعني راهي شوية ضربها الريح، يعني علاش قلت لكم يعني راهو الريح اليوم، ولكن حاجة شابه يعني la couleur شابه بزاف. كي تجيب كوبله كيما هذه يعني راح يخرجوا لك فروخه ما شاء الله. زاد شمخت مسكينه، راهو البرد اليوم شراكة، راهو البرد. هذه واش من العام هذه؟ شوف كان الباكا واش من العام يعني تكون معليش ماشي مشكل. sinon شحال ساموك فيها اخونا؟ مازال ما سامونيش، مازال ما ساموك. والله واش راك داير à peu près السعر هكذا؟ دايرها 600 600 دايرها 6000 دينار. ça fait plaisir خونا بارك الله فيك يعطيك الصحة، c'est gentil صحة خويا العزيز بارك الله فيك. les hommes خويا يعطيك الصحة، c'est gentil خويا العزيز. نعاود نولي لعند خويا لهنايا كذلك جاب لنا لهنايا مجموعة من الطيور، دائما عندنا في ال jaspe وعندنا كذلك في ال satiné الشابة الله. هذه باقي 2021 هدايا c'est un porteur satiné خرج شباب وليدهم تحت، وهدايا وليدهم كذلك من تحت. شوفوا خرج يعني فيه شوية mélanine، هذا شوية mélanine bien sûr. لهذا انا كي نخلط واش ندير مع ال agate باش يخرج الميلانين مليح يعني صراحة. هذه هي ما شاء الله. وهدايا هاكو تشوفوا على المباشر. هذا وليد ساتيني. هذا وليد ساتيني، c'est un porteur. دوك هدايا راكم تشوفوا هدايا c'est un jeune noir، ولكن على بالي بلي 99% راح يجيب لكم يعني des yeux هكذا، يعني بالك في بالك حبات بيض ولا اربعة تاوعو، يعني انتاج تاوعو راح تلقاو بالك زوج ولا واحد ولا ça dépend انت وزهرك فيهم les yeux rouges. دوك كيما هذا راه la femelle كيف كيف. هذه la femelle هذه في les yeux rouges directement، هذه يعني مليحة الله يبارك. وهذا راه واجد، هذه صراحة اللي يديه يقدر يكوبليه، يعني من ال deuxième jour تاع troisième يقدر يكوبليه. وشحال sinon شحال داروا هكذايا؟ 800,000 هذه ما كوبلا هكذايا 8000 دينار، يعني مع les yeux rouges هكذايا يقدروا يخرجوا لك كامل les yeux rouges الله يبارك. sinon في الساتيني شحال دار؟ 600,000 هو ب 6000 دينار. راهي واجدة من العملية. راهي واجدة هذه الله يبارك. طيور ما شاء الله هنايا في سوق شراقه. عندنا كذلك هنايا مع خونا جاب لنا الكلوستر، الكلوستر كذلك شباب، انا ما نحبش نربيهم على باليش علاش، ولكن شباب يعني عند المحبين تاوعو بزاف. وكاين ناس راسلتني قال لك خويا ناصر الكلوستر مليح بزاف كذلك. شوفوا في ال blanc هذا شحال شباب، هذايا في ال panache. sinon شحال داروا خونا؟ مليون حبه. هذه ما قلت لكم يعني دائما الجلوستر يبدا يعني من 4500 حتى ل 2 ملايين، لانه كاين انواع. هادوش من العام خونا باقيين 2021. نزيد ننصحكم ثاني حاجة واحدة اخرى، يعني surtout في الاراس اشروا المباقي خير هكذايا باش تعرفوا الطيور تاعهم. خونا بارك الله فيك، يعطيك الصحة، c'est gentil. واش خونا ça va لاباس؟ ordinaire هادوما؟ ordinaire الله يبارك. قلت لكم باللي دوك ندير لكم ان شاء الله، يعني parce que هبلتوني المساغر تاعنا، قال لك دير لنا فيديو خاص بال ordinaire. C'est vrai حنا ماشي ناسيين ال ordinaire، ولكن يعني ordinaire موجود partout، يعني وين تروح كاين ال ordinaire. لهذا نحبوا نحبوا نروحوا الله راس، لانه ناقصه شوية في المحلات، ولكن دوك ندير لكم في خاطركم ندير لكم فيديو خاص الا بال ordinaire، ما كاش كاع لا راس الله يبارك. هادو c'est des femelles شابين، هادو ما يكونوا واجدين بالك parce que شحال راهم دايرين؟ 250 حبه. 250 الف الحبة، يعني 5000 دينار في زوج. الله يبارك خونا بارك الله فيك، c'est gentil، يعطيك الصحة خويا العزيز، صحة c'est gentil. سيدو نجوزو عند خونا، شوفوا الطائر هذا اللي جابه لنا مع la cage هذه الله يبارك spéciale. هذا وشنو خونا؟ هذا c'est rossignol حبيبي. ال rossignol، اسمع لي ال rossignol راكو تشوفوا الله يبارك ما شاء الله، راهو tranquille عويقل عاقل عاقل ما راهوش مديرونجي. اخويا العزيز واش راك خويا؟ ça va لاباس bien؟ حتى ال cage spéciale يعني صراحة spéciale. السلعة اخويا الله يبارك. وهذا شحال انت عندك هكذا يا شيخ؟ هذا عنده واحد 6 شهور هكذا. الله يبارك، 6 شهور. وهذا كيفاش الغنى تاعو؟ هذا دخل اليوتيوب تسمع روسي هكذا تسمع ما شاء الله. راح نغني لكم، نغني لكم. الله يبارك خونا باين l'essentiel الله يبارك. لا دير rossignol والتخلوه. صح ça fait plaisir، comme si راك في الغابة، هذه هي comme si راك في الغابة. هذا اللي يغني في الليل. هذا هو العندليب، فهمتني؟ الله يبارك. دوك الناس ما تفرقش بين العندليب والبلبل. صح exactement، c'est vrai، العندليب وحده والبلبل وحده، يعني معلوفات باش تعرفوهم. هذا هو العندليب. شحال دار السومه تاعو هكذايا؟ من الاحسن اللي غنى عليه. نعم. شحال دار السومه تاعو؟ هذا اللي في الربيع، هذا اللي غنى عليه العنقه وشنو؟ الاحسن هذايا هكذا. هذا هو من الاحسن. الله يبارك. الحسنيه. الله يبارك les anciens. منين جبنا انت شيخ؟ الله يبارك، نحيو bien sûr لا تحومتنا من القبة. الله يبارك يا خويا، ça fait un grand plaisir. انا عندي فروقه نطلعها هكذا، عندي la page في الفيسبوك. Ça fait plaisir، قلنا la page تاعك، قلنا la page تاعك. في جماعة تاع rossignol. الله يبارك. نطلع البلابل فروخه هكذا، ça fait plaisir. داخل الكحل وطوال، وعندي هذا نطلعهم فروخه. الله يبارك، ça fait un grand plaisir، ça fait plaisir. Sinon شحال دار هدايا؟ انا نحسب فيه 1400. هو بال cage تاعو. الدار ما نعرف دوك الا نبيع. خاوتي خاوتكم المنزل ça dépend. المنزل ça dépend يا شابه cage، ولكن دوك الا عجبو بنادم نعطيها له sinon. الله يبارك mon frère، قصره شابه، يعطيك الصحة c'est gentil. صحة الله يسلمك، صحيت خويا. نزيدو نكملوا معاكم هكذايا، نجوزو لعند خاوتنا لهنا. السلام عليكم، واش راك خويا العزيز؟ Oui bien sûr، دائما ها خليت خاوتي يشوفوا شوية اليوم ال live هكذايا، ولكن انا ما في الكوبي ونجي mais معليش خاوتي. بسم الله ما شاء الله، خاوتي جاب لنا 12 لهنايا. راح نختموا معكم الفيديو هذايا بالالبينو. انا دائما يعني الالبينو من يعني هو الحاجة اللي نحبها في les canaris، parce que شباب بزاف وللخدمه، يعني انسان يقدر يربي الالبينو صراحة ما شاء الله. ربما كاين والله كاين ناس اللي يقول لك يعني علاش الالبينو صعيب، يعني هي في la race surtout beaucoup plus المشكل في les femelles تاعهم ما يمكنش. صعيب والو، راه عندي باك 2023 كاين الحمد الله لله، يبارك، كاين الانتاج ما شاء الله ما شاء الله. كاين على ربي برك. ها exactement. دوك نسيت نبازي لكم على شي حبه هكذا تشوفوها مليح parce que شباب بزاف الالبينو. كما قال لكم خونا 2,300,000 للوحدة. هذو ما كامل باقي 2022 local. local يعني تاع هنايا زايدين بالك عنده ولا، المهم حاجة شابه في الزيوروج ما شاء الله. كذلك عندنا الفيسبوك تاعي زكي جولد، كما قال لكم الفيسبوك تاعو زكي. bloqué سيدي انا يا خويا يا خويا يا خويا ما يحبوناش. السلعة كاينه، السلعة كاينه ولكن راهم يفلاشيو فينا. معليش يا خويا العديان خليهم. normal bien sûr c'est dommage c'est dommage. على ربي exactement mon frère. قلبك حل قلبك حل. يلاه هذه هي. sinon هذوما c'est des porteurs هكذا. هذوك les récessifs. récessifs وعندنا في اللوتينو، اسمحوا لي عندنا في ال blanc récessif. bon بالك كاين حاجة الناس اللي ما تفرقش بين ال récessif وال albino parce que c'est vrai جايين خشان كيف كيف بيوضا كيف كيف، ولكن الالبينو كي نقول لكم البينو معناها yeux rouges، ما كاش البينو ماشي yeux rouges، وال récessif ما كاش récessif يعني yeux rouges يعني yeux noirs. هذه هي باش bien sûr هكذا. والاخرين لوتينو ولا récessif شحال دار خونا؟ 600 600,000. وحدها femelle واحدة، femelle واحدة 6000 دينار، ولوتينو 700 7000 دينار. نزيدو نهبطو كذلك الجلوستر قلت لكم يعني كاين المحبين تاوعو وشباب فقط. انايا ما نحبش الى دائما نقوم يهرب لك شي واحد تخلصوا معايا، هذه كامل على جالكم باش تشوفوا نظره شابه. الله يبارك، شوفوا ما شاء الله يعني حاجة شابه بزاف. تحتها معمره. اي والله نهبطوا دوك لتحتها 35 حبه جلوستر، 35 حبه ما شاء الله. الله يبارك. هادو c'est des mâles femelles خونا؟ هادو des mâles. الله يبارك. شحال داروا؟ كاع local. شحال داروا هادوما؟ كل وحده سومه كل زي وهذا. d'accord، هذه يعني كنت فهمتكم قبيلة باللي يعني la différence تاع la couleur اللي يكون السعر تاعو هكذا. دائما نقول لكم هكذا والله غير يعني اني ندير لكم تقنية هذه باش تشوفوا طائر مليح. الله يبارك. راكم تشوفوا في الكلوستير كاين راهو بردان شوية، راهو البرد اليوم هنايا في شراقه، ولكن عندنا في ال blanc عندنا في ال jaune. هنا ابتداء من شحال نقولوا؟ ال blanc راني حسبت فيه مليون. والصفوره 800 700. هذه هي باش تسرع. الله يبارك. دوك نشوفوا خونا الى حب يخلينا رقم الهاتف ديالو. bon الفيسبوك قال لكم 077 38 38 07 23 07 23. المكان وين لقاو خونا؟ بوفاريك. اذا راهم متواجدين في المنزل كيما قال لكم في المنزل في بوفاريك. زلابيه bien sûr خاوتي، ما كاش زلابيه à part بوفاريك. شي شربات عندهم شربات قوة و négocier مع خونا parce que عندي سلعه شابه. mon frère نقول لك بارك الله فيك ويعطيك الصحة، c'est gentil صحيح بارك الله فيك. دائما هكذايا اسماعيل والله غير البارح كنت معاه. اذا هكذايا متابعي قناة ناصر تي في، نزيد ندير لكم الطيور الزينة ان شاء الله، وندير لكم فيديو خاص بال ordinaire، وبعد نديروا الكواليس parce que كاين شي اسماك، كاين مأكولات، كاين les cages هكذايا. هذاك الفيديو نسموه كواليس سوق الشراقه. خوتي ما تنساوناش دائما بالدعم تاعكم، ما تنساوناش ب les partages ديالكم. اللي مازال ما اشتركش يشترك في قناة ناصر تي في. نعطي لكم واحد l'astuce دائما مع كاميرا تاع خوكم ناصر، يعني حاجة قوة هذا على جالكم. نزوميو لكم هذه ال bâtiment راهي بعيدة شوية هكذايا. دائما التقنية تاع خوكم ناصر حاجة ما شاء الله هكذايا. كي تحط عيط لوليدك زوميه فقط يكون عندك. راكم تشوفوا شحال بعيدة رانا جبناها طلعتنا. الله هذه هي التقنية تاع خوكم ناصر، c'est juste هكذا فقط. الله يبارك. اذا خاوتي نقول لكم تهلاو في رواحكم. قناة ناصر تي في تحييكم، سلام.